ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. هنا الله سبحانه وتعالى جمع في هذه الآية بين أصول المصائب الخمسة. كل مصيبة في الدنيا ترجع لواحدة من هذه الخمسة: خوف، جوع، نقص أموال، نقص أنفس، ونقص ثمرات. هذه المصائب الخمسة وقعت على هاجر في لحظة واحدة عندما جاءت إلى مكة، ووضعها كما تعلمون إبراهيم عليه السلام هنا بجوار الكعبة، وقالت له: لمن تتركنا يا إبراهيم؟ فلم يرد عليها إبراهيم عليه السلام، فقالت: الله أمرك بذلك؟ قال: نعم. قالت: إذن لا يضيعنا الله. قالت: إذن لا يضيعنا الله. فصدقت مع الله فصدق الله معها. حول الله سبحانه وتعالى الخمس مصائب هذه إلى أضدادها إلى يوم القيامة، ليس فقط في زمانها، إلى يوم القيامة. خوف، أصبح هذا البلد ومن دخله كان آمنا. الجوع، أهل مكة وهذا مستفيض لا يجوعون، فيها بركة سبحان الله العظيم. وفي المدينة كذلك كما لا يخفى عليكم. وأي شيء تبيعه في مكة سبحان الله العظيم يطرح الله سبحانه وتعالى فيه البركة، فالله طرح البركة في أرزاقها. والجوع ونقص من الأموال ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. هنا الله سبحانه وتعالى جمع في هذه الآية بين أصول المصائب الخمسة. كل مصيبة في الدنيا ترجع لواحدة من هذه الخمسة: خوف، جوع، نقص أموال، نقص أنفس، ونقص ثمرات. هذه المصائب الخمسة وقعت على هاجر في لحظة واحدة عندما جاءت إلى مكة، ووضعها كما تعلمون إبراهيم عليه السلام هنا بجوار الكعبة، وقالت له: لمن تتركنا يا إبراهيم؟ فلم يرد عليها إبراهيم عليه السلام، فقالت: الله أمرك بذلك؟ قال: نعم. قالت: إذن لا يضيعنا الله. قالت: إذن لا يضيعنا الله. فصدقت مع الله فصدق الله معها. حول الله سبحانه وتعالى الخمس مصائب هذه إلى أضدادها إلى يوم القيامة، ليس فقط في زمانها، إلى يوم القيامة.